سلام أحوات كمل لهم لو ما عندن تاكل لكم يمتي أبز حلفة فيديو سريع لكم نيرة بحفشة بأمريكا تقمطوا بزعبات مرتي مستمرت أساسر نجارات حبرتها تدلي سبات إلى نيرة ناي بحكي كافت استتقبه هون اللي بزوحات سبات مسيج جيركم لي مالتي إنه كلاتكم كمل سلكم هيك قالكوني قريتها بزيادة جن أنت حاسب له تيليجرام حدش جروب كريت كير له أفت جروب بتين دعتنا كلاتنا جوين نجبرمو أبو أتي بيزيك زبال إنفورميشن بفلاي نهاي سكول نختاتون كاليج نختاتون زدلي نجارات كتصحف لكم شعو أنت تجبروا نعوم مسببكم بإنجليش بتجريان جبري نعوم مسببكم بدحريقو أو نعهم أخول زخانة حبريت عن تدع زي رخيبكم بدحريقو نأدمين ترايلكم أو voice message سددوا لي بدحريقو أبتي جيزي زرهاب كله ببعدكم لسالكم فتني مالتي بزيادة أزي نحبار سراحيو تحقاقيزنا كالو تحوات كاك تحقزون تخلو سبات ندحر لهم أب أمريكا في لك كاليج تماركم سبات ندحر لهم كتحقزون ندحر كيلكم بتعم تبقى تحقاقيزنا ناتنا كوميونيتيز عبيلو زمهارلو مقد كنفتر لنا يدليتا يسوي كلها تماهرنا بقى صباح نقو أب عدنا خينا كنسرحلو يو دليتا مالتي حراي سلازي انت هنقبر لنا نتحقاقز مالتي حجة حانتا حبريتا انت يكفلكم يدلي after group آتيهم زخونا هيمانوتاويهم بوليتيكاو زخونا عين الصحف أي فكرني مارس إنتاينا هنقبر أو أمريكا نزلوا سوات ناي سرح عدل ديو ناي تمرتي عدل كراهبون دحراهن إنتاي كقبر لهم نزبل أو إينا نحن نزارارب بزوحات كحجزونا زخولو يحوات كما تيهم تعمر قد أنيا كم زجرنا كومينيتنا كنعبيو نخلينا إليه لحسب حراي سلازي تها جروب كريت كير له أبايو جير لكم الله بفلاي دما ناي سرح عدل مالتي أبز عد سرح كتركم دحرا هونكا كونكشن الليكا سبدا يتفلت دحرا هونكا تسرح ولا كفوت ناي بوتا عدل يهلو بفوت ما ايتو خاني مالتي سلازي كونكشن از باور ابزيا حجي انت هنغبرينا مالتي ابنت انديد زبحال مشالو ناي سرح ندليلو ابليكيشن اسو حجي بفلاي سكام اندابزو حي خيرالو حجي انت هنغبرينا كاب انديد ወይ ድማ ካልኦት ዌብሳይታት ኣቲና ክፉት ናይ ስራሕ ዕድል ከም ዘሎ እቲ ኦፖርቹኒቲ ኣው ነሪኦ ሽዑ ቀጥታ ናፍቲ ናይ ካምፓኒ ዌብሳይት እንዳኣተና ድማ እቲ ናይ ስራሕ ዕድላት ክፈልጥ ከሎ ኣፍቲ ግሩፕ ሼር ንብሎ ማለት እዩ ሃራይ ሽዑ ብድሕሪኡ ከም እንዳገበርና እንታ ክንገብር ንኽእል ነቶም ስራሕ ዝደልዩ ዘሎ ሰባት ድማ ስራሕ ክንፈጥረሎም ወይ ድማ ክንተሓጋገዝ ንኽእል ነንሕድሕድና ማለት እዩ ብፍላይ መንግስታዊ ትካላት እንድሕር ኮይኑ ኣብ ዝኾነ ስቴት ስለ ዘሎ እቲ ዌብሳይታት ኣፍቲ ግሩፕ እንዳሰደና كنتحقاقز نخلينا مالتي حراي كلاتنا نتحقاقز مالتي توم أب أفريقيا زلهم بفلاي أو نمهر لنا انت هنقبر حيش قال زبالكمني بملاتكم كتمتون قالوا هاي سكول ترانسكريبت اندي حريسكم ومتيهم بتعم تبغي اندهر اوثنتيكيشن او لا ما جنزب بزح لي توصلوا اندهر كنكم غيركم ممتو معناته هاي سكول ترانسكريبت حيس كامتي خبز عادي اوثنتيكيت كنهت قبرو استات لايك ميتن سكاب $150 قال يبصح مالتي حراي probably ولا عبز مسمطاهمون كيقبلوا يخلو كدغمو تخلو basically ግን እቲ high school transcript ያታድል ማለት ካብ 9 ክሳብ grade 12 ደሎ ነጥብهم እሱ ሒስኩም እንድሕር መጥሁም ካሌጅ ክትኣቱ ትኽእሉ ይሁን ቀጥታ ማለት እዩ high school ገለመላ ኣይመልሱኹም ነ ማለት እዩ ሓራይ ከምኡን ዕድሜሁም ልዕሊ 21 እንድሕር ዳ ሆንኩም ወረቀት ኣለኩም ኮይኑ ጽቡቕ ተደይብልኩም ግን እንታይም ድገብሩ after community college ኣብቲ ከባቢሁም ደሎ ኣው ትኸዱ شعو فتنا يبوخ مالتي placement test بالالو ماتسن انجليشن فتنهم نطبخهم ريم دما يتهم سبيشالي سدتنيا انت رها هونكا ESL class ግዴታው ክትወስዶ ለካ ይብሉኻ ወላ level ከሃይን ተሆይኑ English as secondary language ስለዝሆነ foreigners ስለዝሆነ ግዴታ ክትወስዶ ለካ ይብሉኻ በዝበዝሕ ስቴት ማለት ፍላብዝ ዘለዎ ስለዚህ ንዑኡ ተወስዶ ብጌርኩም ድማ እንዳ ተማርኩም እንዳ ዓበኹም ተኸዱ ማለት ይሓራይ ብላህና ክንተሓጋግዝና ኣብቲ ግሩፕ ጆይን ግበሩ ስለዚህ ሎማ ኣንቲ ነዚ ኣኽብለኩም ኢለ መጽ ማለት እዩ በብዘለኹም ሰላም